معالم وأعلام قرآنية. إعداد وتقديم الشيخ الدكتور حسن عيسى عبد الظاهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه من الأنبياء صلاة وسلاما دائمين. أيها الإخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع معالم القرآن وأعلامه نستمد نورا من نور الله عز وجل، وتحت راية القرآن وعلى مائدته نتدارس قضية تعني كل واحد من خلق الله عز وجل، بشرا أو غير بشر، وهي قضية الخلق. ونخص من هذه القضية قضية خلق الإنسان، ذلك لأنه قد اضطرب فيها العقل البشري من حين فكر فيما يسمى بالميتافيزيقا وغيرها، وحين وصل العقل الإنساني إلى طريق مسدود ما هي إلا أرحام تدفع وأرض تبلع، جاءت الرسالات السماوية لتبين للناس قصة الخلق وبلسان الخالق، بقول الخالق وبكلمة الخالق سبحانه وتعالى، لا بكلمة الخلق. يقول عز من قائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. إذن فقضية الخلق إنما هي سر من أسرار الخالق استأثر بها سبحانه وتعالى، ولم يعلم بها إلا ما أراد ومن أراد من خلقه، حين قال عز من قائل: الذي أحسن كل شيء خلقه، الذي خلق فسوى، خلق الإنسان من علق، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بمثل هذه المعالم أعطانا ربنا تبارك وتعالى بعض صفات للخلق وكيفيته وعلى ماذا يكون. أما بالنسبة لخلق الإنسان فتحدث عنه عن مرحلتين. المرحلة الأولى خلق الإنسان الأول وهو آدم عليه السلام، لم يحتوه صلب أب قبل ذلك، ولم يوضع في رحم أم، ولكن خلقه الله بيديه تشريفا وتكريما وتعظيما لهذا المخلوق وذريته من بعده. ولقد كرمنا بني آدم، سواه بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته وسخر له ما في السماوات وما في الأرض. آدم الإنسان وكل إنسان من ذريته بعد ذلك خلقه بيده من ماء، من تراب صار طينا، خلقه من طين، هذا الطين صار حمأ، هذا الحمأ صار مسنونا، كل هذا بقدرة الله عز وجل. وأشار إلى هذا: بدأ خلق الإنسان من طين. أما المرحلة الثانية فهي نحن ذرية آدم عليه السلام. كيف خلقنا الحق تبارك وتعالى؟ يقول: ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. وأشار إلى ذلك: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة، وهكذا، ثم بعد ذلك أنشأه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ومراحل هذا الخلق للذرية معروفة وبينها الحق تبارك وتعالى في أكثر من موضع دلالة على قدرته وعلى عظيم خلقه. هذا بالنسبة لخلق الإنسان، جسمه وروحه وما فيه من أجهزة. أما عن النفس الإنسانية التي أودعت هذا الجسم، هذا المخلوق، تحدث عنها القرآن الكريم، وتحدث عن 3 جوانب منها.
الجانب الأول جانب النفس الأمارة بالسوء، وأشار إلى هذه النفس، أشار إلى هذا الجانب من النفس في قول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. والأمارة بالسوء هو كل خواطر السوء التي تجول في نفس الإنسان، سواء كانت أقوالا وسواء كانت أعمالا وسواء كانت نيات أو خواطر أو أوهام أو هم أو عزم. كل هذا، كل ما كان متجها بالإنسان إلى جانب من جوانب الانحراف عن الفطرة وعن دين الله عز وجل، من وراء هذا الانحراف جانب النفس الأمارة بالسوء، نعوذ بالله منها. ثم النفس الثانية أو الجانب الثاني للنفس الإنسانية النفس اللوامة، وأشار إليها في سورة القيامة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. والنفس اللوامة أو هذا الجانب من النفس الإنسانية، جانب اللوم، هو جانب صحي وجانب مظهر من مظاهر التوبة والندم، حيث تلوم صاحبها على ما قال من كلمة سيئة، وعلى ما عمل من عمل غير صالح، وعلى ما نوى من نية غير طيبة. حين ذلك تستيقظ النفس اللوامة، يستيقظ اللوم ويستيقظ الندم في نفس الإنسان، من وراء هذا اللوم ومن وراء هذا الندم ومن وراء هذه المحاسبة ومن وراء الندم والحسرة النفس اللوامة. هي تأخذ بيد الإنسان، تستنقذه من السوء الذي وقع فيه، يراجع نفسه ويبدأ طريقا صحيحا وتضعه على أولى خطوات الطريق المستقيم. النفس الثالثة هي النفس المطمئنة الساكنة، التي اهتدت إلى ربها ورجعت إلى خالقها في كل أمورها، وأشار إليها في خواتيم سورة الفجر: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. والاطمئنان معناه السكون، والسكون لا يكون إلا بالإيمان، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فحين تنزع النفس الإنسان من حمأة السوء، حين تلومه على ما يفعل، حين تستقر به في مواطن السكن والطمأنينة والرجوع إلى الله عز وجل، هذا الرجوع إلى الله فارجعي إلى ربك يحتمل عدة معان، منها ارجعي إلى ربك في كل أمورك من قول طيب وعمل صالح ونيات طيبة. فالمؤمن دائما رجاع إلى ربه، يسأل نفسه عند الكلمة يقولها هل هي من رضا الله عز وجل، يسأل نفسه عند العمل يعمله هل هذا يرضي الله عز وجل، يسأل نفسه عند كل نية أن الله تبارك وتعالى مطلع عليها، إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. فهو رجاع إلى ربه في قوله وفي عمله وفي نياته. هذا الرجوع إلى الله عز وجل يضفي على النفس سكينة وطمأنينة، ويجعل خطواته في الحياة خطوات سليمة مستقيمة إلى الله عز وجل، يبعده عن خطوات الشيطان. ارجعي إلى ربك بهذا المعنى في كل أقوالك وأعمالك ونياتك، راضية بما قضى الله عز وجل من عمل صالح، راضية بما أمر وبما نهى، راضية بجزائه، مرضية عند الله عز وجل. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ويفهم كذلك من الرجوع إلى الرب هو الرجوع الأعظم، إن إلى ربك الرجعى وأن إلى ربك المنتهى. النفس المطمئنة والنفس اللوامة والنفس الأمارة بالسوء
كلها راجعة إلى ربه. إن إلى ربك الرجعى، إلى ربك يومئذ المساق. يقول الإنسان يومئذ أين المفر، ويقول الله تعالى إلى ربك يومئذ المساق. فكل نفس أيا كانت ميولها راجعة إلى الله عز وجل، لكن النفس المطمئنة راجعة هنا راضية بما وفقها الله عز وجل من كلم طيب إليه يصعد الكلم الطيب، ومن عمل صالح والعمل الصالح يرفعه. ارجعي إلى ربك راضية، وهي مرضي عنها كذلك من الله عز وجل، ثم هي يساق بها إلى الجنة، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. هذه النفس المطمئنة جانب من جوانب النفس الإنسانية. لسنا بذلك بصدد تصنيف البشر إلى هذا صنف من الناس صاحب نفس أمارة بالسوء، وهذا صنف من الناس صاحب نفس لوامة، وهذا صنف من الناس صاحب نفس مطمئنة. لا، بل الإنسان خلق وهدي، الذي خلق فسوى وقدر فهدى. والإنسان وكل إنسان ولد على الفطرة، فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه. فيمكن أن يقال إن كل إنسان فيه هذه الجوانب الثلاثة، فمن غلب عليه الكفر والشرك فإنما تسلط عليه جانب النفس الأمارة بالسوء، ومن استقام إلى الله وبدأ يلوم نفسه ويندم فقد غلبت عليه النفس اللوامة، ومن استقر على الإيمان وانشرح صدره به فقد غلبت عليه النفس المطمئنة. فيك يا أخي وفي هذه الجوانب الثلاثة، ولذلك كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ويقول عز من قائل: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. نسأل الله تبارك وتعالى بما سأله به نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معالم وأعلام قرآنية. إعداد وتقديم الشيخ الدكتور حسن عيسى عبد الظاهر.